ترابيزة واحدة ب3 استعمالات: منشار اركت، منشار قرص وخليناه منشار طاولة، وكمان راوتر وبقى فريزة. وميزتها الأساسية إني بقدر أغير الريش وارتفاعها من غير ما انزل تحت الترابيزة، لأن الجزء اللي راكب في الراوتر بيترفع بالشكل ده وبقدر أتحكم فيه. وبرضه نفس الكلام بالنسبة لمنشار القرص، بقدر أغير ارتفاع السلاح بمنتهى السهولة من خلال رفع الجزء الحامل للمنشار، وبمنتهى السهولة برضه بقدر أشيل وأغير سلاح منشار الأركت. وكمان عملت لها فنس أو دليل بيتحرك بالشكل ده، سلس جدا، دقيق جدا، وبقدر أثبته بقوة في المكان اللي أنا عايزه. تعالوا بقى نعمل الترابيزة الشاملة دي مع بعضينا. هنحتاج قطعتين كونتر بنفس عرض اللوح 122 سم وطولها تقريبا 65 سم. هنحتاج قطعتين، واحدة 12 مللي وواحدة 18 مللي. ده منشار القرص بتاعي المرعب بوش GKS 190 البروفيشنال، قطعة خشب صغيرة مقاس 32 في 37 سم. دي مقاسها مناسب عشان يتركب عليها المنشار لأنها أكبر منه ببوصة تقريبا في كل الاتجاهات. هنعلم بقى مكان القطعة الخشب دي في الخشب ال 12 مللي ونحفر لها مكان على قدها بالظبط، نوصلها كويس في النص ونرسم خط قائم سليم، ونحط على بدايته قطعة الخشب بتاعتنا ونحدد باقي الأضلاع. باستخدام بقى منشار الأركت مع الشنيور هنشيل الجزء ده. تمام كده، قصينا المربع والجزء اللي عندنا على قده بالظبط. ممتاز. نحط بقى الخشبة ال 12 مللي فوق الخشبة ال 18 مللي ونعلم مكان الفتحة اللي قصيناها، وهنرسم مربع أصغر جوه المربع ده، يعني أصغر ب 2 سم ونص أو 3. وبرضه هنشيل المربع ده عشان يبقى عندي حلق أو بروز يتشال عليه الخشبة اللي هتشيل منشار القرص. في طرف الخشبة دي هنعمل فتحة صغيرة عشان نقدر نرفعها منها. أيوة كده. قبل بقى ما نلزق بالغيرة الخشبتين ال 12 وال 18 مللي في بعض، ولأننا هنعمل ترابيزة تشيل 3 أجهزة، فأنا هستعمل القطعة ال 12 مللي اللي طلعت من هنا إني أعمل غطا يتركب فيه منشار الأركت، والقطعة اللي هتتقص من منشار الأركت أعملها غطا يتركب فيه الراوتر. بنفس بقى الطريقة هنعمل قاعدة منشار الأركت والراوتر. تمام كده، عملنا فتحات منشار الأركت والراوتر بنفس الطريقة، الأركت ومنشار القرص والراوتر. بالغيرة بقى هنلزق الخشب ال 12 مللي في ال 18 مللي. هنحتاج قطعة خشب بنفس عرض اللوح طولها 8 سم تقريبا، هنلزقها في الطرف هنا كده وعلى نفس مستوى الحرف بالظبط، منها دعم ومنها هنحتاجها بعد كده في تركيب الدليل المتحرك. غيرها بقى ونفرد كويس ونركب الخشب على بعضه. وبعدين بالأمطاط والكليبسات نكبسهم كويس ونسيبهم 24 ساعة. تمام كده، عدى اليوم، نفك الكلامبات ونركب الغطيان بتاعتها في مكانها. نيجي بقى لخطوة مهمة جدا، إن لازم قاعدة منشار القرص بتاعنا تركب بطريقة عمودية صحيحة جدا على الجنب ده. خد وقتك وظبط قوي إن المسافتين دول يكونوا متساويين وقاعدة المنشار عمودية بطريقة سليمة. استعمال زاوية كبيرة هنثبتها بكليبس وننزل بسلاح المنشار عشان يقطع له مكان يبات فيه. نشوف الفتحة. تمام، عمودية من الجنبين، جميل. نقلب بقى الغطا بتاعنا ونعمل ثقوب في قاعدة المنشار عشان نركبه منها في الخشبة. دول كده ال4 ثقوب اللي عملناهم، وعملت فيهم تخيشة أو توسيع يبات فيها الوردة الصغيرة اللي هنركبها لراس المسمار. أنا استعملت مسمار قبة مع وردة مش مسمار قمع، لأنه أقوى، ولأن المنشار قوي وممكن مع الاهتزاز لو استعملنا مسمار قمع يغرس في مكانه ويسبب بوش ولقلقة. نربط بقى المسامير في مكانها وباستعمال الصواميل المناسبة، وبقى عندي المنشار ثابت في مكانه بقوة. نجرب نرفع السلاح. هايل.
وكمان قائم بصورة ممتازة. لحد كده احنا يدوب بنقول بسم الله، لأن فايدة منشار الطاولة مش بس ثبات السلاح في مكانه. منشار الطاولة عبارة عن حاجتين أساسيين: الفنس أو الدليل المتحرك اللي بيحدد لي عرض القصة واضمن إنها تكون سليمة، وتاني حاجة السلايدر أو المنزلق اللي بستعمله في القصات العرضية أو المتكررة. فاحنا هنبدأ بقى نعمل الجزئين دول، المنزلق والدليل. مش هنطول في الفيديو ده وهنقف لحد كده ونكمل الباقي في الجزء التاني. المهم احنا متعودين ما نطلبش منكم الاشتراك في القناة إلا لو الفيديو عجبكم، وكالعادة مش هوصيكم على اللايك والشير، وإن شاء الله نتقابل على خير. سلام عليكم.